تحية كبيرة للفنان عبد الوهاب جزولي. واليوم رانا في قاعة ابن خلدون مع جمهور اللي راقي، جمهور اللي يحب الموسيقى الأندلسية العصرية ويحب الموسيقى الجزائرية بصفة عامة، لأنه اليوم راح يكون باقة من يعني راح نقدموا عدة طبوع. هذا شرف لي أنه تتعمر كامل القاعة، هذا يدل أنه الجمهور مازالوا يعرف يذوق ومازالوا يشجع الفنانين وكامل الناس اللي تخدم في مصلحة الفن بصفة عامة. وبالتالي انا حبيت اليوم نشكر كل طاقم تاع مؤسسة فنون وثقافة وكل اللي واقفين على هذا يعني الحفلات، واللي واقفين دائما مع الفنان اللي يخليو لنا هذه البيئة الجميلة باش نقدروا نمدوا احسن ما عندنا. مالي مالي ومال السعد ما سقم ليليا.